وهل كتبت على قصة حقيقية لو لا؟ يعني أغلب قصائدي قصص حقيقية، يعني خلنا نقول قصيدة موقف يصير وتنكتب القصيدة. زين. القصيدة تنكتب، خلنا نقول ماكو موقف وتنكتب، لكن ما تكون مثل ما تكتبها على موقف. من تكتبها بموقف تطلع من القلب وتوصل أيضا للقلب، توصل بنفس الوقت. صحيح. لكن قلت لك إذا تكتبها بدون موقف ما راح تكون مثل من تنكتب بسبب موقف. طيب نسمع فتشي على موقف ممكن قصيدة خادمك. تحس إنه أنت هذه هي قصيدتك اللي أنت تحسها أكثر إن شاء الله. قصيدة حكينا الموقف طبعا لازم أكيد. يلا. للحبيبة كتبتها. زين. علاقة وياها فترة طويلة. أي. فبسبب ظروف يعني تفارقنا. زين. فبعد هاي الظروف رجعنا من جديد. لكن تفاجأت إنه ما لقيتها مثل ما تركتها. فكان أكو زعل بيناتنا. فحاولت أوصل لها، قالت خلاص لا كل شيء انتهى. إيش قلت لها؟ فقبل ما أقول لك إيش قلت لها، إجاني خبر إنه انخطبت. فموضوع كان صعب. صحيح. لكن تقبلته. فبعدها بأيام قليلة قالوا يابا فلان يوم زفتها، فتأثرت بعد أكثر لكن ما كتب الشيء. إلى أن عندي أنا محل على شارع عام صاير، إجا الزفة من يم المحل. أوف. فإحنا تعرف على الشارع العام متعودين أن تجي زفات، يعني مو شيء جديد طبعا. لكن هاي الزفة شفتها ما ارتاحت لها، مع أنه ما أعرف يعني الزفة لمنو. زين. فشف الشخص بالزفة أعرفه، فبعدها خابرته قلت له اقول لك كنت بالزفه الفلاني هاي المنو؟ قال الزفه الفلان، وانه هي الزفه زفتها. فقلت زفتها خلصت وانتهت واحلامي وياها انتهت. ومن فارقتها تحسرت والحسره ما حد رادها. كل الصعب انك تحب وتشوف غاليه القلب غيرك لزمها وقادها. ولو ما شفت مسرى الدمع كان بغيابك واقتنع، وكان بسهولة تكلمت يمكن عشقها ورادها. مرت مثل شمس العصر وانا انعصر قلبي، عصر همي وسهر ليل الحزن كله اللي فن ببعادها. ما خلت القلبي عذر ليش انتظر، داست على احلامي ومشت خلت تحتفل بمجادها. بس هي عافتني ومشت حتى لو بكت، لو عدها للعشرة وفيت غزرت بزادها. أنا الذي قلبا ترس همو قهر يوم العرس، والنار تاكل بالقلب واضحك صرت بعنادها. خبروها لو هي الهوى ما نرجع ونقع السوى، مو لولا تندم على البعد لو يحتيون اجدادها. الدنيا صارت لي عدو والماعده وسابق عدو، هل بترد بي الوقت تعشق غرب بجيادها. حالي صفى حال الطفل اللي بعذابه يحتفل، نزلت فرد مره التي كانت قبل بسوادها. امني تلاقيها بدرب واقطع على خطاها الدرب، واحكي الحكي الما ينحكي وافتح بدي شدادها. معذوره من كانت تصد بس هسه لضني تصد، صارت مثل مدري المهم قصتها لفضل سادها. وتعيش ابد ما قصرت وانا بختهم قصرت، روح اشتهتها بلاوع ودفعت ثمن ببعادها. سلبتيها وبشرج حيف راح تاي صوابش لنكلف عضيت، راح تاي قضى عمر بطريقك ليش، راح تاي بطريق قلبي صعب نرجع سويه. سلامتك. صح لسانك، صح لسانك.